معالي رئيس مجلس الأمة، أختي وأخواتي نواب مجلس الأمة الأفاضل، زملاء الوزراء المحترمين، وإلى سمو رئيس مجلس الوزراء، شكرا لكل الذي قدموا الدعم لي ولم يبخلوا على التوجيه أو الإحاطة. أيها الحضور الكريم، أتقدم إليكم اليوم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان لعقد هذه الجلسة التاريخية والاستجابة لها، وهذا الإنجاز العظيم الذي ساهمتم بتحقيقه. وكما قلت في البداية، هذا القانون هدف تطوير الرياضة الكويتية، ولا بد من ذكر الواقع حتى نتعامل معه بحذر، بأن رفع الإيقاف الرياضي على الرياضة الكويتية منوط بالمنظمات الدولية إصداراً وتنفيذاً. ونحن اليوم ومن خلال هذه الموافقة على هذا القانون استوفينا الدور المطلوب منا كدولة. السادة الحضور، وبعد الموافقة اليوم على هذا القانون أصبح لدينا نحن كدولة الحجة الدامغة بما يخص التشريعات المحلية المتوافقة مع الأنظمة الدولية وبإقرار منهم. وهنا نعلن أننا مستمرين بالمساعي لاستعادة حق دولة الكويت وحقوق الرياضة الكويتية. معالي رئيس مجلس الأمة النواب الفاضل، تجلت اليوم أبهى صور التعاون بين السلطتين وانصهرت كل الجهود اليوم، فشكرا لكم، شكرا لكم من أجل الكويت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل أخوي. بعطيك يا أبو هيف، والله ما خليك. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني في مناسبة اليوم إقرار هذا القانون يجب علينا أن نتكلم بكلمة حق. أنا تواجدي اليوم كان إجرائيا كمقرر اللجنة الصحية، ولكن وهذه شهادة حق يجب أن تعطى. الإخوان في لجنة الشباب والرياضة وعلى يساري مقرر اللجنة هم يعني عملوا على هذا القانون، هم اجتهدوا فيه مع معالي الأخ الوزير. فتفضل مقرر لجنة الشباب والرياضة. شكرا. شكرا. انتهى دور الأخ مقرر اللجنة الصحية. وشكرا جزيلا أخ الرئيس، شكرا لجميع الأعضاء، شكرا للمتفقين، شكرا للمختلفين أثروا الحوار، وهذا مجهود يعني حقيقة ودي أشكر عليه المكتب الفني في اللجنة حقيقة بقيادة الأستاذ إبراهيم الميهي وإخواني سليمان العريني وأخوي أحمد الصالح وباقي الإخوان حقيقة في اللجنة. مجهود، وشكرا جزيلا لكم. شكرا أخ الرئيس على تسهيل هذه المهمة. ألف مبروك. شكرا. تفضل أخ مبارك الحجرف. شكرا أخ الرئيس. أخ خالد الروضان، وزير الشباب. وزير الشباب، أنا بس كلمة أخيرة أوجهها لك، أقول نحن أعطيناك ما تريد لرفع الإيقاف عن الرياضة الكويتية، فأعطي الشعب الكويتي ما يريد وحقق له هذه الأمنية. شكرا أخ الرئيس. تفضل سعد الحماد. تفضل أخ سعد الحماد. شكرا لأخ الرئيس. بصفتي رئيس للشباب الرياضة نشكر الجميع ونشكر أخوان في لجنة الشباب الرياضة والمستشارين وجميع الموظفين. عقدنا 17 اجتماع، وكذلك حتى المشككين اللي شككوا في دور الشباب الرياضة، واحد الاعضاء قال اللجنه فاشله كون سعد العتيبي رئيسها. اللجنه الان اثبتت واقرت قانون الرياضه. شكرا للجميع. مبروك للجميع، وان شاء الله ان شاء الله نفرح مع شبابنا في القريب العاجل باذن الواحد الاحد ان شاء الله. شكرا لكم جميعا.